محمد صلاح عمل تشالنج مستخيلة؟ اه ممكن اتخيل انه يعمل تشالنج وكمان احنا خلينا الصيف فنحس بي فيه تشالنجز كتير اوي في الصيف اقللنا بقى محمد صلاح نزل صورة لي على انتجرام وهو لابس الميو وعمل هاشتاج نوفيلتر سامر تشالنج واو الناس كلها شايفت الهاشتاج ده قالت ايه ده هو بجد محمد صلاح بيعمل تشالنج ومش بس كده كمان عامل مانشن لناس كتيرة جدا من ضمنهم محمد رمضان احمد سعد عمر الدياب وناس كتيرة جدا خليكم معينا علشان تعرفوا كل التفاصيل دي وهتشوفوا كمان كل الاسد عندنا في الاسد تحت خليني اقول لكم ان محمد صلاح نزل الصورة دي وعمل مانشن لناس اصحابه علشان يشاركوا بيستعرضوا في انصم البادي بتاعهم يعني فورمة السحل بتاع اعايز انه هو يوري الناس انه احنا عضلاتنا حلوة جدا منجر ان نستخدم اي فلتر منجر ان نعمل اي ادتس في الصورة الصورة بيور جدا منجر اي حاجة واحنا فورمة احنا فايت جدا فايت جدا خليني اقول لكم شوية من الفنانين اللي دخلوا مع محمد صلاح في الترند ده او في الشالنج ده من ضمنهم محمد رمضان احمد سعد لعيب الكورة عبدالله السعيد وكمان وكيل اعماله وكيل اعماله وكيل اعماله ناس كتير شاركت في الترند ناس كتير شاركت في الترند ده اردي وناس كتير عملوله منشن صح؟ عجبني كمان ان احنا بقينا نشوف دلوقتي من خلال الترند ده صداقة محمد صلاح بالفنانين دول يعني مثلا محمد رمضان كان عمله كومنت على الصورة بتاعته وقال له دانزيل يا برو او يا مو حاجة كده فكانت يعني حاجة قوي كاجول انتر اكشن جدا ان محمد رمضان يرد على محمد صلاح يقول له دانزيل فاهمة اكدنا شباب بيتكلب مع بعض خلطانة فكانت انتر اكشن لطيفة قوي ما بين الفنانين طبعا زي ما قلتلكم فنانين كتيرة جدا نطوا على الترند بس الوحيد اللي لسه معملش الترند ده والناس كلها منتظرة مشاركته في الترند عمري دياب امتى عمري دياب هينزل صورة الفورمة مع ان كل ما عمر اديب بيشوف عمري دياب بيقول له انت ماشاء الله دايما في الجام ودايما فت ودايما عضلاتك مش عارف ايه اتخالي ده حد مؤخرا كمان صح؟ حاسة انها ممكن يعملها قريب او بس عمري دياب دلوقتي مزغول في الحفلات بيحضر حفلة اصلا كبيرة جدا للناس عمطة اللي هتسافر الساحل الفترة الجاية مكشور ان انتو تدخلوا في الويب سايت بتاعنا احنا على طول بننزل مقالات او ايديكيلز عن حاجات تقدروا ان انتو تعملوها في الاجازة حاجات تقدروا تعملوها في الساحل ايه الحفلات اللي موجودة خلال الشهر ده تخلوا كده اخدوا لفة والدنيا فعلا هتعجبكوا قوي جوه